اخوان ديالنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير ويكون الجميع في احسن الاحوال، وتحياتي لكم جميعا بدون استثناء. وكنشكركم بزاف الاخوان على المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم للقناه، جزاكم الله خيرا الاخوان، تحياتي للجميع. مرحبا بكم معنا في هذا النهار جديد الاخوان وفي هذا الفيديو جديد. اجبرتوني عاد خرجت دابا من الدار، غادي نطلع ان شاء الله اتجاه سد سمير في المضيق. تما ان شاء الله غادي ننزل الطوموبيل في واحد الموطع وغادي نخلف شوية على رجلي، نعمل واحد شوية د الرياضه، من بعد غنوصل شي موطع يكون مدرق شوية من الريح، غادي نحاول نشعل العافية، واخا دابا غالبا غنجبر في الصعوبة معاها، الغابة كاملة مفزكه بالشتا اللي طاحت تبارك الله. ونعملو شي غدا ان شاء الله متواضع، ومن تما عاود نبدا راجع بحالي. وصراحة اليوم عاد الشتا، نتمناو الاخوان يكون هادشي بخير على خير، ما نحصلش شي حصله خايبة، حيت غادي نبعد على الموطع اللي نزل فيه الطوموبيل. كما كتعرفوا هاد الايامات اللي فاتت كاملة تبارك الله الشتا والريح الهواء قاصح، تشهيت ايضا نخرج شوية من الطبيعة ونخلف ونعمل شوية د الرياضة. الهواء اللي هاد الايامات اللي فاتت ما كيساعدش نهائيا الاخوان، مرة ما كيساعدش، مرة باش تمشي للبحر ولا تصاد ولا تعمل شي رياضة. دابا اليوم الاخوان كاين واحد شوية الشميشه دابا في هاد نص نهار الصباح، قلنا نستغلوها ان شاء الله يا ربي. دابا جبرتوني غادي نصور لكم بعض اللقطات هنايا مع الطريق تبارك الله. هاد واحد الواد غنصور لكم دابا هنايا سد المضيق الاخوان، سد سمير، بداو كينفسوه واحد شوية حتى هو كما باقي السدود المغرب تقريبا كاملين، حيت كيعملوا الاحتياط. الشتا باقا ما جا باش ما يعمرش اكثر من القياس. غادي نبارطاجي معكم شوية د اللقطات هنا مع الطريق على بد ما نوصلوا للموطع فين غادي نوقفوا ان شاء الله الاخوان. كما كتلاحظوا هذا هو الواد اللي هود من سد سمير الاخوان. بغيت ننزل دابا من الطوموبيل حيت كاين واحد الريح بزاف، ما غادي يتسمع لكم حتى حاجة بالصوت. كما كتلاحظوا هذا هو الواد اللي هو. دابا غنزيد شوية للقدام من هذا الاتجاه وغادي يبان لكم هادشي واضح ان شاء الله الاخوان. تبارك الله شحال الماء هنايا الاخوان، هذا كامل الماء د السد هذا، اللهم بارك شحال الماء هنايا. شوف الواد هود، هذا هو الواد اللي هود من السد. ملي كيطلقوا السد سمير كيهبط هذا الماء من هنا، كيبقى هابط حتى كيخرج للبحر. تبارك الله الدنيا شبعت الماء مزيان الاخوان، الحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم الشتا بزاف ولا جفاف الاخوان، راه جفاف صعيب الله يحفظ. شوفوا معايا هنا الاخوان كيفاش هو هذا الماء. شوف صورتكم غير من الطوموبيل حيت كاين واحد الريح بزاف، الا نزلت الاخوان ما يبانش داكشي مزيان، ما يتسمعش حتى الصوت. دابا انا اصلا غير جايز من هنا، ما عنديش الغرض باش نوقف هنايا نبقى نضيع الوقت بزاف مع ما جا الشتا. نحاول نصور لكم شي لقطات وصافي. هذا الماء كامل الاخوان باش تعرفوا شنو كاين هابط من السد، كيطلقوا السد اسمير السد المضيق، كيهبط هذا الماء من هنا. ضروري ما كينفسوه باش ما يفيدش الله يحفظ. دابا انا ما عنديش اليوم بزاف د الوقت الاخوان. صراحة الهدف ديالي الرئيسي د هاد الخبزات اليوم هو خصني نخلف مزيان نعمل الرياضة. الصراحة شحال اللي ما خلفت الاخوان، ونفس الوقت غادي نبارطاجي معكم الاجواء كيفاش عامله، ما كنخبى عليكم حتى شي حاجة، اي حاجة كنبارطاجيها معكم. شوفوا هنايا الواد كيفاش هابط، اللهم بارك الاخوان. شوف صراحة ما بقيتش كنقدر نعمل شي حاجة بلا ما نبارطاجيها معكم الاخوان، الله العظيم. خاكم ماشي نعمل رياضة ولا ماشي غنسالي شي موطا ولا اي حاجة، المهم ضروري خصني نشاركها معكم. انتم رجعتوا بحال العائلة ديالي الثانية الاخوان، صراحة اي حاجة كنبارطاجيها معكم الاخوان. وبالنسبة لليوم راه السبت الاخوان، عندي واحد الشتا قاصحة في العشية، الله يرحمنا قد نفع يا ربي. واحد الشتا قاصحة بزاف ماشي غير شوية وصافي، الله يرحمنا يا ربي. دابا انا خصني نحاول نستافد شي شوية من هذا نص نهار الصباح، نعمل شوية د الرياضة ونستمتع شوية بالاجواء الاخوان قبل ما تشمخ باش الساعة ونحصلوا شي حصله خايبة. غن partager معكم كلشي ان شاء الله من الاول حتى الاخر. هذا هو الموطع اللي غنخلي فيه الطوموبيل الاخوان، ما نزيدش نطلعها من فوقي في هاد البيستا، نخليها غير هنا ان شاء الله يا ربي. صبرتوني، توكلت على الله الاخوان، بديت الرحلة ديالي اليوم. غادي نخلف صراحة واحد 2 ساعات الخلفة مزيان. الطوموبيل كما كتلاحظوا راه هي في خليتها، هزيت ال sac فيها المسائل اللي غادي يحتاج كامله، ودابا غادي نخلف. غن partager معكم شوية د اللقطات مع الطريق، وملي نوصل تما ان شاء الله عاود ن partager معكم. المهم كلشي من الاول حتى الاخر، تبعونا حتى نهاية الفيديو الاخوان، تحياتي. اخوان ديالنا جبرتوني باقي ماشي كنخلف، ضربت واحد المسافة دابا تبارك الله تقريبا نص ساعة ولا يكون اكثر من نص ساعة الخلفة. ما صورت لكم شي بزاف هنا مع الطريق حيت كاين الريح بزاف، عرفت الصوت ما غادي تسمعش مزيان. دابا جبرتوني قربت نطلع على السد في واحد الموطع، تبارك الله العظيم. غنوصل لواحد الموطع هنا الاخوان، غنصور لكم السد. السد عامر تبارك الله 100% ولا اكثر كاع. غنصور لكم كلشي ان شاء الله ملي نوصل تما الاخوان. الدنيا عامرة بالماء مع الطريق تبارك الله الاخوان. كاين بعض المواطع ما عمرني في الحياة ديالي ما شفت فيهم الماء. شي خنادق كانوا مده طويلة ما عمرو، دابا الحمد لله كلشي عامر. غنشارك معكم واحد منهم اللي هو هنايا قدامي، ما عمرني ما شفتو عامر بالماء تبارك الله الاخوان. هذا الخندق هذا الاخوان اول مرة نشوفو انا فيه الماء صراحة تبارك الله. الواد هابط هنايا اللهم بارك، والطريق كاملة بحال هيدا ماشي غير هنا وصافي الاخوان تبارك الله. الماء موجود اللهم لك الحمد. السد حتى هو باللي عامر بزاف الاخوان تبارك الله عامر. غتشوفوه دابا قهوي، اللون ديالو قهوي، قوة الويدان بزاف كيكبوا فيه وديك التراب كيهبط حتى عمارو ورجع قهوي اللون ديالو غريب كيخوف الاخوان بحال البحر. بالحق نفس الوقت راه كيفرح، كتشوف بحال هيدا كتخاف، بالحق نفس الوقت راه كيفرح الاخوان. راه السد مهم بزاف عامر كما تلاحظوا معايا دابا. دابا جبرتوني غادي نوصل لواحد الموطع الاخوان غا هنايا قريب شوية، وغادي نجلس نفتح شوية تما ونحاولوا نشعلوا العافية نعملوا شي شوايه، ومن تما غادي نكمل عاود على الخلفة ديالي ان شاء الله. دابا التحدي اللي عندي صعيب هو تشعيل العافية. باش تشعل العافية وما جبت معايا لا في حمله والو صعيبة، الغابة كاملة فازقه. نتمناو يكون خير الاخوان.